الست مش بتدور على راجل بس علشان يتجوزها، هي بتدور على سند، على ظهر تتسند عليه، على حد يحسسها بالأمان وإنها مش لوحدها في الدنيا. مش منطقي إنها تبقى شايلة كل حاجة لوحدها وهي كمان اللي تواسي وتحن وتشيل. في بيوت كتير للأسف بنشوف الست هي اللي بتشتغل وهي اللي بتتصرف وهي اللي بتحل المشاكل وهي اللي عندها طموح وشغف، والراجل واقف مكانه لا بيحاول يطور من نفسه ولا حتى يشاركها المسؤولية. وممكن جدا تحصل له مشكلة وهي اللي تجري علشان تحلها كمان. طب هو فين دور الراجل؟ فين الوقفة المحترمة بتاعته؟ فين الفكر؟ فين الاحتواء؟ فين الرجولة أساسا؟ الرجولة مش بس في الصوت العالي، ولا في إنك معتبر نفسك راجل البيت وخلاص، ولا في تلبسي إيه وتعملي إيه أو تكلمي مين لمجرد إنك بتعوض شوية نقص عندك. الرجولة في المواقف، في إنك تكون قد الحمل، في إنك تبقى دايما عايز تتقدم وتكمل، مش تبقى عبء على اللي معاك. الست لما بتلاقي نفسها هي اللي بتشيل كل حاجة وهي اللي بتفكر في مستقبل الأسرة والأولاد بتحبط. ده في ستات بتخطط للراجل مستقبله ومع ذلك بيفشل في تنفيذ الخطة دي. تخيلوا بقى، اوعى تخليها تحس انها لوحدها وانت موجود، ده شعور صعب قوي عليها. فما تحملهاش فوق طاقتها وتحولها لراجل مكانك وتلغي أنوثتها لمجرد انك متاخد غياب في حياتها. هي شريكة حياتك مش شايلة الحياة. وعلى رأي المثل اللي على مسؤولية ساهندة اللي كاتبة الحلقة دي، جوزناها علشان تتاخر جابته لنا هو راخر. يعني بدل ما ترتاح وتروح بيتها مملكتها وتوسع لنا البيت، شالت هم فوق همها، شالت حمل فوق حملها. وبدل ما تبقى حياة جديدة بالنسبة لها فيها سند، بقيت انت عبء جديد ومشاكل اكتر. الست محتاجة راجل يكملها، يرفعها، يشجعها، يشاركها، مش حد يعجزها ويكسرها ويخليها تحس انها في الدنيا لوحدها. اقول لك على نصيحة بيني وبينك، يعني انت لو قصرت معاها في الاكل والشرب مقابل انك بتبني مستقبل الاسرة وباصص لبكرة، هتقول عليك سندها. انت لو قصرت معاها في الخروجات واللبس والرفاهية مقابل انك حمايتها وسرها، هتقول ده سندي. طب اقول لك على الانقح، لو هي اللي شايلة وبتصرف وبتشتغل وانت بس بتسمعها وبتفهمها وبتطبطب عليها، هتقول عليك سندها. الستات كائن لطيف، بس انت اتعلم ازاي تتعامل معاه. اما تبقى مقصر في كل ده وكمان تعاملاتك وحشة وتصرفاتك مستفزة وقاعد طول الوقت في البيت ساكت ابو الهول معانا في البيت وعايز تتحكم في التافهة ورامي المهم ورا ظهرك، اكيد هتبقى غلطان. الكلاب حتى معترضة. انا مش بهاجمك، انا بنصحك، ودي حياتك وانت حر. بس والله لو خسرتها ما بترجعش تاني. هم طبعهم كده، اما تبقى نور عينيها وكل دنيتها، او مش هتشوفك اساسا. دي ممكن تفقع عينيها علشان تأكد لك انها مش شايفك. هم كده، انا ماليش دعوة. هذه رسالة موجهة